صبت بحر العاطفة زرق الدموع فنيت عمري ما قدرت اتجاهلك صرت ارسم احلامي على ضوء الشموع واكتب حروف اسمك بجنب اشتقت لك يفزعني صوت الحنين نص الفزوع شوفتك تنقذني تراني فادخلك عشت الحياة وما تعلمت الخضوع واحترت بأمري وانت قلم وصلت علامك والله ما ذي عادتك علامك والله ما ذي عادتك يا الفاتن المغرب